صباح النور، اهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده يا رب. اليوم عندنا واحد النهار مطمطم طبطب عندنا ما شاء الله تبارك الرحمن، السميشه هي هذيك سبحان الله من بدل الاحوال هاد الايام الرعد. واليوم سبحان الله عندنا واحد النهار هو هذا. Buongiorno amici miei, come state? Tutto ok? Speriamo tutto bene. خوتي خواتاتي، اليوم غنديكم معايا لواحد البلاصه زوينه. اليوم عندنا واحد الكاره او واحد الكورسه او واحد السباق ديال البشكليطات. هذا السباق عندنا هنا في لا ريجيون بيمونتي، يعني الكامبيوناتو بيمونتي في هذا يعني الولايه كنقولوا حنا ولا هذه الجهه. الايام جاني واحد اللينك او واحد المهم الميساج خوتي اللي هنايا كنحييهم من هذا الفيديو، اللي موظفين هنا عندنا في يعني موظفين في اوروبا تيفتخروا ببلادهم، تيهزوا رايتهم. الله يخليهم لينا والله يحفظ لينا ملكنا، والله يخلينا كاع السفارات ديالنا فين ما كانوا في جميع انحاء العالم، ماشي غير ايطاليا واوروبا. المهم بين ما راه كاين في هاد يعني في هاد البلاصه ديالي، في هاد المنطقه ديالي كاين هاد السباق، ومشي قالوا لي يعني بغى يحضر، اللي بغى يجي يشجع مغاربه ديالو، يشجع ولاد بلاد ويشجع وطنه ويرفع رايته. ايوا قلت علاش لا، نهار كبير هذا. ايوا قلت نمشي نشوف حتى انايا هاد السباق. نيت انا راكم عارفين اللي كيعرفوني راهم كيعرفوني بما انا اختكم معروفه عليا، عزيز عليا السبور، عزيز عليا الجبال، عزيز عليا السبور، عزيز عليا الطبيعه. ايوا المهم قلت نمشي نشوف هاد السباق، نشوف ولاد بلادي ونهز رايتي، وعلاش لا. وخليكم معايا بالنسبه لخوتي اللي تيحبوا السبور، خليكم معايا ونشوفوا هاد النهار كيفاش غيدوز، وان شاء الله نكتشفوا بزاف د الحويجات مع بعضياتنا. المهم راه غيبدا دابا مع الوحده. دابا حنا عندنا 12 6 دقائق، حنا في واحد البايز هنايا ولا واحد الفيلاج سميتو بالنسبه للبنات ولا الولاد اللي هنا سميتو بياسكو، قريب شويه من الجبل. وقيلا غادي يديروا الديبار يعني البارتينسا مع الوحده والريبو يعني والوصول مع الربعه. المهم انا غادي نمشي نشوف. Amici miei, oggi sto andando a vedere il giro ciclismo qua nella zona di provincia di Cuneo. Mi sembra che la partenza partono da Piasco e poi arrivo mi sembra alle ore 16 e sempre a Piasco. Quindi ci sono anche anticipati anche due ragazzi, sono molto bravi marocchini, allora per quello vado anche a vedere e poi vediamo come va la gara. Per fortuna la giornata molto bella, non c'è la temporale né pioggia né niente, anzi persino troppo caldo. Speriamo in bene, dai, speriamo che passa una giornata bella. Amici miei, per chi ama lo sport allora resta con me fino alla fine, poi vediamo tutto insieme. A dopo amici miei. يلا حبابي من بعد ان شاء الله ونشوفوا كل شيء. دابا وصلنا للبلاصه اللي حنا فيها هذا السباق. المهم هما واقفين اسعافات، ما عارفين بعض المرات كيوقعوا بعض الحوايج. المهم ها هما هنايا فين كاينين الاسماء اللي خصهم يديروا الديبار كيجمعوا فيهم. انتم بغيتو بكم. Questa è una storica formazione arrivata dalla Lombardia. Presenta il numero 97 Gozzani per Giorgio, vincendo quando vediamo sul palco. Vediamo che porta un grande applauso al GS Massi. E chiamiamo qua sul palco Sambouli Mohamed,
spero di aver pronunciato giusto il suo nome. Questo atleta arriva dal Marocco e è campione del Marocco e campione d'Africa. Per questa partecipazione internazionale abbiamo il campione del Marocco, il campione italiano, abbiamo anche il campione della Repubblica Ceca. Enrico! Con il numero 3, Giraudo Giulio. E con il numero 4, Unia Marco. Un grande applauso a coloro che vestono i colori blu e arancio del Velo Club Esperia Fiasco. Dai, forza, bravo, dai! Occhio, Bravo, su, che finita! سي سي هذوك اللي قدامي من فرقه واقيلا نو يلا بريمي ولكن البريمو راه كان واحد زرق ماشي دابا راه واحد بيض واحمر هو قدام قراب يدخلوا عليه صافي هذه تجيرو الاخر l'ultima هذه الثالثه شو هذيك poverino ancora lì ancora dietro وهانتم اخوتي من بعد ما داروا 4 دورات دابا باقي لهم غير 5. المهم هنايا راه اللي ما قدش يكمل ولا اللي المهم وصل غير النص ديال الكاره وقف وداكشي كلهم هما جاو لهنايا. هنا دابا راه الفوق في الجبل حنا عاليين شوفوا راه كتبان تحت الفيلاجات كما الفيلاجات. واحد النهار ما نقولش لكم شحال غزال وزوين. شوفوا سبحان الله على الجو كي داير. ها هي الطريق دابا راه غادي نجيو وصلوا هنايا ان شاء الله. من بعد غيجيو لنا وغيجيو ويطلعوا هنايا وغيجيبوهم ان شاء الله وغيجيو لهنايا. هما بالين لهم هاد اللعيبه فين غيعطوهم النقاط وفين غيشوفوا شكون اللي جا الاول شكون اللي جا الثاني شكون اللي جا.
هانتوما خوتي هما كلهم ساين توصلوا. هنا كلشي هاد الطوموبيلات اللي تيهزوا بحال شي ديال البيكالات اللي تيخسروا ليهم شي ديال الميكانيك معاهم كلشي. المهم الاول راه ماشي طالياني، جوج الاخرين طاليانيين. نتوما خوتي خواتاتي من بعد ما كملنا المهم النهير ديالنا، من بعد ما كملات الكورسه او الكاره صافي دابا حنايا صافي تفرق بنادم كل واحد مشى فين مشى. الوليدات مع ليناتوري ديالهم ولا مع المدرب ديالهم رجعوا للتورينو، وانا دابا غادا راجعه للدار. اختكم كاين واحد الصعد ما نقولش لكم. الحمد لله كان واحد النهار زوين مع الشباب تبارك الله عليهم، وليدات الله يحفظهم من والديهم. بالنسبه كيف قلت لكم السباق كان زوين. دخل الولد الاول اللي دخل من سلوفينيا، ومن بعد هو دخلوا جوج طاليانيين، وعاد اللي جا الثالث اللي جا الرابع اللي جا الخامس راكم عارفين. بالنسبه للكامبيوني ديالنا حنا الولد المغربي تبارك الله ما شاء الله عليه الله يحفظه ان شاء الله الحياه كلها قدامه. خسرات لي البيكالا من بعد يلا تحرك شي 5 كيلو تقريبا، شي 5 كيلومتر هكذا خسرات لي البيكالا. بقى مسكين فيه الحال وكان يعني في حال هاد الكاره، ولد تبارك الله ما شاء الله عليه يستاهل وعنده حماس وعنده رغبه، ولكن دائما الايام قدامه والله يجعل ربي يوفقه ان شاء الله في الايام القادمه. خسرت لي البيكالا، والمشكله ماشي يعني شي حاجه اللي خصها تصاوب دغيا، يعني شي حاجه خصها الوقت. وكانوا غادا يعطوه بيكالا راكم عارفين كتكون سكورطه يعني كيكون السكور. والمشكله علاش؟ لان البيكالات راكم عارفين في البيضاله عندهم ديك اللعيبه ديال عندهم واحد اللعيبه فين كيتخشوا دوك الكرومات او دوك اللعيبه الكروات ديال الصبار. للاسف البيكالات اللي عندهم ما عندهمش على داك اللعيبه اللي عنده هو في الصباط ديالو. هذاك الشيء علاش ما لقاوش ليه البيكالا اللي غادي تمشي له مع الصباط، وما عطاوش يعني ما بقاش باش يديباني. ولكن ماشي مشكل يعني ما عرفنا علاش هزات. نتمنى ان شاء الله المره القادمه تكون احسن واحسن واحسن. اهم شيء المشاركه والرغبه، ونتمنى ان شاء الله يوفقه في المره القادمه باذن الله. صافي يا حباباتي خوتي خواتاتي هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم نتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وسيرتو خوتي وحبابي اللي تيحبوا السبور. راكم شفتوا الفيديو كيفاش كان في الجبل، كان واحد الجو غزال ما نقولش لكم. ونتمنى ان شاء الله الفيديو القادم ان شاء الله حتى هو ان شاء الله يكون شي بلايصه حتى هو زوينه اللي تعجبكم ان شاء الله، اللي نخرجوا نفوجوا كلنا مع بعضياتنا. ونقول لكم الى فيديو قادم باذن الله. خوتي خواتاتي مع السلامه، تهلاو لي في راسكم، الى فيديو قادم. باي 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 باي.